السلام عليكم غاشينا جيسبر تكونوا لاباس جيسبر تكونوا غاية. اليوم هي المهم ما نديرش فيديو بصح وحدين عيطوا لي قالك اودي ماذا بيك كاين واحد ماشي ان ايفينمون صرات حاجة اليوم وقالك ماذا بيك زعما تقول لنا تعطينا ان بوان دو فيو. اليوم سي لا رونتري سكولير. شفت في لي ريزو سوسيو الناس داروا سادير ils ont partagé des photos كاع باسكو يا يو دي inondations فيضانات. على بالكم باللي ماذا بيه الانسان ما يقعدش دائما ستادير يسو فوكاليز سور لو كوتي نيجاتيف دي شوز باسكو لا رونتري سكولير سي ان ايفينمون ياك و لي زيلاف راهم فرحانين راهم بريسك 4 موا وقاعدين في ديارهم. 4 موا سي بوكو سادير بزاف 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 بور دي فاكونس سكولير. ماذا بينا لو مينيستر دو لونسينيمون هذا ليدوكاسيون ماذا بينا سادير كيما قالك إلا شوية تفكروا في هذا الميدان. 4 موا بزاف سادير دي فاكونس تاع الصيف 4 شهور بزاف بزاف. ماذا بيك نقصوا باسكو اون اوروب مراهمش يلحقوا سادير 2 موا ماكسيموم 2 موا ويدخلوا يولوا لي كلاس باسكو 4 شهور راهم ينسوا راه بزاف صوالح سادير لونفون إلي كيما نقولو حنايا ابوندوني ياك سادير بزاف بزاف. هادي من ناحية. من ناحية واحدة أخرى سا ريست اون جورني تنجم تقول دو فيت تنجم تقول الإنسان يفرح بها بزاف لي ولادة سي لا بروميير فوا يدخلوا ليكول ياك يروحوا معاهم وقاع وسا ريست هادي في لا ميموار كوليكتيف لا ميموار كوليكتيف دي جون et la mémoire individuelle de la personne surtout de l'élève. قاع الناس عاقلين على النهار الأول تاع لا غونتخي سكولير نهار اللي يدخلوا ليكول. أنا ما ماني عاقل على النهار الأول كانوا كاتبين لي سميه فيك سموه هاكا في الآخر طابلية راني عاقل هاك كان دايرة. كاين معايا صاحبي راه مازال معايا في لي ريزو سوسيو سادير نحييه هو قاعد يبكي نهار الأول ياك فكري قاعد يبكي سموه محمد فكري بكاي نهار الأول قاعد يبكي. أنا ما بكيتش أنا كنت صغير بصح ليسونسيال. دوك حاجة مليحة حاجة سامباتيك. حاجة اللي بغيت نهضر عليها اليوم سي كو يا يو اون enseignante elle a pris une photo تاع deux petites filles deux fillettes تقول لي فيات دو 4 ans 5 ans ولا سادي تاني ابي تري سامباتيك سي لا رونتري وكاع اون سادير سي با تيشيرت هكا شويه ان بو كوبي وكلشي سي دي بتيت فيات صغارات داخلين وفرحانين وكلشي. صورتهم ماشي بناتها ماشي بناتها صورتهم نيشان هما وحطتهم في لي ريزو سوسيو وقالت باللي ما راهمش كي شغل ما لابسينش لباس محتشم محتشم سي دي زانفون دي بتيت في. انا نقول باللي لا سيتياسيون اي فريمون تري غراف و لو سيكتور دو ليدوكاسيون a besoin d'un nettoyage un vrai nettoyage. وهاد لو مينيستر il paraît que خدم مع نوريا بن غبريط مانيش عارف اسكو ينجم ياك ياخد المسؤولية تاعه. هاد لونسينيونت هادي elle doit passer par le conseil de discipline. ما تصوريش دي في اللي ماشي بناتك وتحطيهم في لي ريزو سوسيو. هادو ماشي بناتك هادو ماشي بناتك ما تحطيهمش في لي ريزو سوسيو. هادي وحده ما عندك اوتوريزاسيون ما عندك ما كاينش ريسبونسابل تحب عليهم هما ماشي بناتك باه تصوريهم وتحطيهم. هادي وحده. من حاجه ومن ناحيه اخرى هادي مساله تاع اللباس محتشم. غادي نقول لكم باللي صافي 10 ans بالك مي كان بادي هذاك لو برينطون اللي قالوا عليه لو برينطون اراب كانت كاينه واحد لونسينيونت لا ميم شوز تاني هي دوا بارتونير على سيكت هذه اللي راها الجير l'Algérie maintenant. دارت في لا كلاس تاعها جابت لي زيلاف
وبدات ستادير تغني لهم وكلشي، هما يعاودوا موراها، و افيك ان درابو كان دايره تحت بريزونتي فيه كوم كوا لو درابو سيريان، الوغ كو سي فو، سيتي ان درابو دو لا ريبيليون تاع ما يسمى هذاك القيس بالجيش الحر، وتقول لهم هذا العلام تاعك، يقولوا لها تاع سوريا. دونك سي ستادير بوين فيو بيداغوجيك، باللي هذيك ستادير سي امباردونابل، هذه وحده. والحاجه الزاوجه تقول لهم زعما تهضر لهم على لو باغادي الجنه، وباش نهضروا بالجنه نهضروا بالعربيه ورددوا معي وكذا وكذا. دونك هي لا ايتي سونسوري هاد لونسينيونت، و ديرنيير نوفيل se trouve à Londres، c'est-à-dire chez la compagnie. راكم عارفين تاع شكون اللي راه في لونجلتير، راكم عارفين لا كاتيجوري تاع لي زالجيريان اللي راه ليه. هاد لو كومبورتمون، انا تبان لي بلي امباردونابل. الناس راهم يحطوا ولادهم في ليكول شغل نجم تقول امانه، راك داير كونفيونس في لونسينيون. دونك الا كان لونسينيون راه يشوف في ليليف، لو كور دو ليليف اون بتيت في، راه يشوف فيها ان كور دادولت، هذا لونسينيون هذا il faut l'enfermer. هذا pour moi c'est un pédophile. إلا راه يشوف في لو كور تاع ليليف غارسون و في، راه يشوف فيه كي شغل ان كور دادولت، ويليق له لباس محتشم. دونك السيد هذا تبان لي بلي راه مريض، ويليق يداووه ولا يدخلوه في الحبس، ما يخرجوش، ما يخرجش من الحبس. هذه من ناحية. من ناحية أخرى سي ان فينومين اللي شفته دي زاني، راني نهود لالجيري ونشوفه، دي فيات دو 4 ملبسينهم الملاءة، توتي كلشي كحل 4 5. زمان مين كانت بادية لا طوندونس تاع هاد لا سيكت في الجيري، مين بدات تحط في العروق تاعها، كانوا يقروا معنا ودخلوا بداو يديروا الحجابات. بدينا نسقسوا فيهم علاش درتي الحجاب، يلتون فورسي ولا كيفاش، تقول لك لا القناعة تاعي، استدير انا درت الحجاب مقتنعة بهذا الشيء. اون فام كيما نقولوا حنايا، ولا استدير اون بيرسون ادولت مي تقول لك باللي القناعة تاعي. دونك اون دوا لاكسبتي باسكو القناعة تاعها، لي كونفيكسيون تاعها بغات دير الحجاب، لا يسهل عليها. كانوا كاش c'est-à-dire c'est pas sous la pression de la rue ou des frères, de la famille, du père, non. Donc elle est libre. كل واحد حر في نفسه. بصح un enfant de 4 ans واش من قناعة عنده؟ اون في راه تجي تبغي تلعب مع صحاباتها، تروح ليكول باه تتعلم مثلا، تغلفها نتايا من الفوق لتحت، من بعد ميم با بو جوي ياك تشوف بلي تروف دي ديفيكولتي. حنا سي با دون نو تراديسيون هاكا اون في هاكا دو 4 و 5 تلبسها الحجاب ملاء كحله ياك وتديها ليكول. هذا بور موا سي ان كريم، هذا سي كيلكو شوز دامباردونابل. وهنا لادمينستراسيون ياك اي لو مينيستير دو توتيل ils doivent prendre des décisions et surtout leurs responsabilités. أنا je crois qu'il faut interdire le hijab à l'école primaire. L'école primaire c'est des enfants، c'est des enfants، c'est des innocents ما راهمش عارفين قاع واش كاين في هاد الدنيا. قاعد تقري فيهم على عذاب القبر، تقري فيهم على تغسيل الموتى، وعلى ان انفون دو 5 ans يجي يهضر لك 6 ans يجي يهضر لك على الجنون، يهضر لك على الشيطان، يهضر لك على هادي، يهضر لك لي سال اللي ولاو اون سال ديكول اللي نورمالمون يتعلموا فيها لي ماتيماتيك شويه، يفو لي ستيمولي، ستادير الحاجه اللي تعاونها اللي الاخر، ردوها دي سال دو بريير. الجامع راه جامع وحده اون لو ريسبكت، بصح لا كلاس سي اون كلاس، ماشي الكلاسه ماشي جامع. هاد الشيء هذا لو مينيستر اللي راه دروك ولا اللي غادي يجي ولا il doit prendre ses responsabilités. هاد الشيء هذا سي كيلكو شوز d'inadmissible. لي زانفون ولدك تخليه، دوك من ولينا ان انفون يشوفوا فيك شغل ادولت، زعما بقات هضره دروك، دوك ما بقات هضره.
هذا دان كوتي. اش بغيت نقول تاني، سورتو في ليدوكاسيون، سورتو في ليدوكاسيون، رانا نشوفو تاني في لو فينومين تاع من البريمير يولي يقله لي كور من البريمير. بريمير كنا صح، كنا في الليسي صح دير اللي يقلك اللي يعاونوك، اللي يقلك عندك دي زيبروف تاع الباك، عندك ياك اوكي، بصح من البريمير تكومونسي لها بلي كور، ها بزاف تاني بزاف. لي كور تاع من البريمير يقلها كور تاع المات، اللي يقلها كور تاع الفرونسي، اللي يقلها كور تاع هادي، اللي تخلص عليه وانت تخلص عليه، يعني سي ترو. حاجة تاني بوان فيو سيكوريتي، حنا في لاجيري نسكنو حدايا اون ايكول بريمير، ا 11 الشعب تقول كاين مانيفستاسيون ولا واش، جاني يقارعوا لولادهم يدوهم لديارهم، باسكو يا با دو سيكوريتي. يوصلوهم الصباح يقروا، وحشية يقارعوا ا 11 يلق واحد يديهم للدار، ميدي كيف كيف، ولابريميدي تاني يلق واحد اخر. سي با بوسيبل. تاني هذا بوان دو فيو تاع سيكوريتي تاني، يلفو فير كالك شوز. لا لوفي هذا اللي كيسموه تاع لو دغابو، حنا كنا كان عندنا الويكاند الخميس، وكان عندنا كان عندنا الخميس والجمعة. كنا الخميس نهودو العلام، والسامدي الصباح نجيبو العلام مغسول محدد قاضي صالحة، نطلعوه نغنو ليم ناسيونال قسمان، والعلام يقعد طالع قاع لا سيمان. الخميس نهودوه. دوك انا شفتهم كل يوم كل يوم في البرد في الثلج في الاخر مخرجينه في لاكور وقاعدين يغنوا ليم ناسيونال كل صباح، لا بغا الثلج لا بغا النو لا بغا. مي بزاف هادي، وهادي دارها ان مينيستر قبل بن غبريط اللي قعد 20 طون، بن بوزيد. قال لك حاجتك يسانسبير دو باتريوتيزم امريكان. حنا نو سون با دي امريكان. راه عندنا كليما بارد، عندنا الحمان، عندنا هادي، عندنا ياك خطره في السيمانه وتربح. ميم شوز بور لي فاكونس، قلت 4 موا بزاف. ومام لي فاكونس بين تاع لو سود و تاع لو نور يليق تاني يبدلو هادو الرزنامة هادو تاع لي فاكونس ماشي كيف كيف، لا تمبيراتور ماشي كيف كيف، في لي زيكزامان ماشي كيف كيف. يليق يلفو ريفوار تو سا. و كونسيرنو هاد لو كا تاع هاد لي بتيت هادو لي فيات هادو، لي جون لا سوسيتي سيفيل ياك، سادير الناس اللي سون امبليكي وكاع، ماذا بكم إنسان يخمم سادير dans un pacte républicain pour protéger l'école, pour protéger les enfants et protéger aussi les enseignants. Parce que l'enseignant, il se fait agresser matin et soir. كاين قاع الكاين اللي يتصوت، كاين اللي راه سادير سي ان درام اللي راه صار يضرب. Il faut protéger les enfants. Et la protection des enfants commence par le primaire. Une fillette de 4 ans ماشي une femme de 25 ans ولا 30 ans. تشوف فيها ان كور تاع وحده كبيره. خليها تلعب، خليها تقرا، خليها. هادو ولادنا هادو. دان اوتر كوتي غادي نعاود نولي لو مينيستر، المينيستير وكل شيء. جي رماركي لي ديرنيير زاني لي سانديكا اللي راهم كاينين ياك، انا وكان ديروا على رايي ولا يلفو دي سودر هاد لي سانديكا اللي راهم كاينين، لي سانديكا دونسينيون سوا ديزون اللي ما عندهمش ان اوبجيكتيف كيما نقولوا حنايا concernant l'amélioration des conditions de travail, que soit ليهم ولا les élèves وكل شيء. عندهم d'autres visées، عندهم des visées idéologiques جايبينها من المشرق وجايبينها، ورانا عارفين باللي هاد لا سيكت هادي اللي راها كاينه في الجيري ستادير لي بارتو. وكيما قال لك امين زاوي، لو بروميير بارتي islamique en Algérie, c'est bien l'école. Malheureusement, oui. On est en train de le constater. Donc, le ministre Madabi ياخد, il faut interdire le hijab au primaire. هذه d'une façon catégorique. وحاجة أخرى concernant هاد les autorisations اللي راهم عاطينهم les garderies, les crèches, ياك. Il y a des crèches, il y a des garderies qui sont gérées par ces sectes. Les sectes اللي راهم كاينين. Il faut faire très très attention. Parce qu'on est en train de former
des bombes à retardement. Il faut faire très très attention. Donc, concernant هاد لو كا ما بغيتش انا نخليها غير هكا خليها تفوت باسكو كي راهم يصرو بزاف صوالح راه نشوف بزاف لي بوبليكاسيون في لي ريزو سوسيو وكلشي ماشي كلشي نواجبو عليه مي في هاد لو كا بريسي ياك il faut des mesures ياك و لو مينيستر ماذا بيه il doit prendre ses responsabilités. هذا مكان ونخلوكم لا بروشين ان شاء الله حتى لا بروشين فيديو ان شاء الله.